رغم انك بتنسيني، انا عقلي هيفضل دايما فاكرك، حبك ليا بيقويني. رسمت الضحك على وشي ونسيتي تقولي وداع، بعدتي عني بالساهل والساهل لقيته اتباع. انا لسه بفكر فيكي وعقلي رافض ينساكي، الدمعة نازلة على خدي وسهران الليل بستناكي. وحشتيني. اقول لك حاجة كنت كاتبها للام وكده، فكنت قايل ايه؟ امي اللي ربتني، زعقت لها استحملتني، زعلت حضنتني، وقعت سندتني، جعت اكلتني، مهما عملت فيكي بتقولي اني ابنك. انت عينيا اللي بشوف بيها، من صغري علمتيني، ولما كبرت استحملتيني، ولما شقيت صبرتيني، رفعت من شأني وكبرتيني، وقلتيلي انت راجل البيت، انت نن عيني. ام الست المثالية، ام مصدر الحنية، ام اكبر هدية اعطاها ربنا ليا، بدعاها فضل ربنا وستره دايما عليا. ام كنز من السما، ام عايش علشان انا، وقت سكوتي تقول لي مالك، ما تعودتش يكون ده حالك. صنيت خمسة قلت مفيش، قالت لي ليه ما بتقوليش، قلت خايف ليجي اليوم اقول امي ما ترديش. روالي. او كنت كاتب حاجة تانية مثلا زي ايه؟ هقول لك، انا على ممكن في قصة حب بيني وبين واحدة، فكنت كاتب لها شعر. تمام؟ فالكلام ده من زمان قوي يعني. قبل فراقنا بيوم قلت لها ان كل لحظة كانت معاكي جنة، واسمك على مسمى هاجر، بس هجرتك رسمت الابتسامة على وشي قبل الوداع. آخر كلمة قلتها لها ألمي كل كلمة هيكتبوا عنك، كل قصيدة هتوصفك أنت، توصف مدى السعادة، مدى الفرح اللي حبيته فيك بكل حالاتك، وعارف إن بكلمة منك كنت بتنسيني كل حاجة، كنت زي القهوة الزيادة، أول ما بكلمك ما بعرفش أنام. يا هاجر يا اللي رسمت على قلبي الحنان، هاجرت بوداع وبتبعت القلب إيداع بتقولي له ما تنسانيش، مهما كنت بعيدة عنك ومهاجراك، كل ما تفتكرني أعرف إني معاك. سايبين بعض بقالنا سنة سنتين أو أربعة، ما زلت بكتب كلامي عنك بحروف الأربعة. بحبك، وزي ما قلت لك كل كلمة هكتبها ليكي، كلمة بحبك وقت غضبك بتنسيكي، أكني دخلت قلبك قلت له أنت ليا وأنا ليكي، ويلي دخلت قلبي من سنين ومعلمة جواه، افتكريني بالحلوة هتحلو الحياة.